تتويج المنتخب المغربي. شاهدوا كم من لقب تحصل عليه المنتخب المغربي: واحد، اثنين، ثلاثة. شاهدوا كم من نهائي وصل إليه المنتخب. شاهدوا كل هذه التتويجات، كم من نهائي. شيء غريب وغريب جدا. أعطينا صور آخر تتويج المنتخب المغربي، أظهر مرة أخرى أنه الأقوى إفريقيا، فاز تقريبا بكل الألقاب: جائزة أحسن لاعب، جائزة أحسن حارس، جائزة أحسن مدرب، جائزة أحسن فريق، وفاز بالأداء والنتيجة بعد أن سحق الجميع. نمشيو للتتويج، نحكيو على المغرب. هو تتويج، تحب تحكي على المغرب كبلاد، المغرب كجامعة، المغرب كمنتخب. الحدث صنعوها المغاربة وسود الأطلس. تصح المقارنة مع المنتخب التونسي. تو الناس الكل فرحانين للمغرب، فرحنا برشا، لكن بكل أمانة نجموا نعملوا مقارنة valeur intrinsèque نتاع الملاعبية، نتاع مدرب، نتاع مغرب ككل، مقارنة تونس بين ملاعبيه، بين ملاعب، بين بطوله، بين فرق، كل شيء هذا اللي يصنع المنتخب في الاخر. خلينا نبداو في لا تصح المقارنه. المغرب نظمت امورها، المغرب استنات وبنات، كي بنات لقات وين باش تسكن. المغرب واصلت وصح عليهم وربي يجيبهم في الصواب. المنتخب المغربي كان مسيطر ويتمكن من احراز هذا اللقب الغالي. شاهدت لقاء النهائي، صدقني يا سمير، كي كنت نشوف المباراة والمستوى تاعها وقارنت بمستوى منتخبنا، قاعد نفكر، قلت أننا لو نواصل بهذه الطريقة 20 سنة القدام ما نقدروا نديروا والو. هربوا علينا بزاف، يعني واحد لازم يعترف. علاه رضوان؟ عندهم qualité، احنا عندنا la pâte. كيفاش هما يديروا نتائج احنا ما نديروش؟ mais هما عندهم ناس كفاء، ناس عندهم النية وداروا واليوم حصدوا. الان ما علينا احنا نديروا la même chose. هذه النتائج ما جاتش صدفه. من عدم، صح. السياسه نحاول الفساد، بالك كان عندهم. ما كانش عندهم. واحد الوقت ولا ما عندهمش. داروا سبوا، كما يقولوا سبوا، خلاو الوقت يمشي. الان راهم يحصدوا في الالقاب، يحصدوا les fruits du travail. في الفيدرالية المغربية هناك استراتيجيه، y a un plan. ما ça fait partie d'une stratégie. شوف ملامح الاستراتيجية كيفاش تبان. Il fait partie de sa stratégie. C'est quelqu'un qui vit au Maroc, qui suit la stratégie marocaine en matière de football. هو راهو غزر فما في العقليات، la diaspora اللي عندهم هما مش اللي عندنا نحن، كلهم يلعبوا. دخله و terrain وبطولة تمشي، بطوله ما تقصش، معناها rythme اخر. donc هما معناها زاد la condition physique ريتو معناها ما يتعبوش. نحن on fait des efforts باش نكملوا partie، معناها نحن هذيك la différence. هما يخدموا معناها ريت les centres de formation. ما نقول لك اكبر خطا الان بعد نقاش مفتوحه، محمد مع بركني. تبين ان اكبر خطا هو المشاركة في هذا الشان، لان ما كاش مشروع، وهذا امر، هذه حقيقة لازم نقولوها. شوف، في ال tournoi هذا les grandes nations اللي عندهم مشروع رياضي في الفيدرالية تاعهم، تحكم المروك، تحكم الفرق اللي عندهم المشروع تاعهم رياضي.